يكفي هاي خامة الدجاج ما تبيض، او القبر حتى القبر ما تبيض، الجفن حتى الجفن شفتيه؟ اقل كان اجت الدجاج العجوز ما تبيض. بعد ما تبيضين او القبر بعد يصير كبر شو تصيرين؟ عادي اوي عادي. مع الاسف هاي الدجاجة الكبيرة العجوز ما تبيض، لازم تبيض حالها حال الدجاج، وانا لازم اجيب لها بيض على مود عندها ثقة تصير حتى تبيض لنا. شنو هاي خوش بيضة كبيرة عليها، خلنا نبدها من جام الزرف. يما بيضت. اخر بيضت الدجاجة العجوز، بيضت، تعالوا. اقل شيء بيضت. الخير والبركة، صار لك ايش قد؟ اي والله بيضت صار لي سنين ما بيضت شي بيضة، ايش بيضت انا؟ هذا معجزة تاريخية لي، وانا مرة كبيرة. ولا شيء ما تنكر الاصل هاي، ولكن انا جبت لها بيضة، مع الاسف هاي النسوان ما تستحي، انا اعلمها جاية انا. ولا كنت ما عندك غيره ما تستحين؟ غاب عندكم اجتماع انا ما ادري. اسفين على الازعاج، خلينا نشوف البيضة اللي بيضتيها بالله. شو بالله؟ خوش بيضة اصلية، تفرقت بعد؟ انت يا هو خالي عمي جدي ابوي، قل لي يا هو. لا ابوي انا ابوك، اعرفك عليه، ابوك الجديد. ابوي؟ ولك زرفت ذوني؟ نعل على والديك، هذا مو ابن. لازم اعلمه ان هذا مو ابني، بس شاقدني على المرة بس لقيتها. عايش يا ام علي، خلنا ناخذ الطفل وياه على مود يتعلم، احسن ما قاعد. لا اخوي. ايش بيش؟ خليه يطلع عماله يتعلم شلون ياكل، شلون يبعد بسطيه مال شاي، بسطيه مال جقاير، يتعلم من هسه، ما احسن ما قاعد مقابلك. وثاني شيء هو ترى من هسه لازم يتعلم، اذا ظل كبر ظل عاجز ما يقدر يطلع لا من هنا ولا من هنا. شو تقولين؟ خلنا ناخذه وياي. لازم تطعينه وخليه يطلع وياي هسه عماله قبل. لا. يلا تعال ابوي، سلم على امك، قل هسه راح تونس شوي ابوي وارجع. اخ والله زعل ابوك، لا ابوك لا ابوي يجيبك وياي. تعذرين اسفين، لازم اخذه وياي، لازم يتعلم هذا. تعال. انت هاي الطوبه اللي نقبقبها يمك، راح انقدها لك هاي الطوبه، بس لازم تتعلم شلون تجيبها. خوش؟ تنقدها لهناك وانت تجيبها.